السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صباح الخير يا حبايبي. النهاردة هنبدأ يومنا مع بعض طريقة إيجابية ومليانة طاقة. استعدوا لأشهى طبق مكرونة ودبابيس. تبحث عن وجبة سريعة وسهلة التحضير في نفس الوقت بسيطة. هل مللتم من نفس الأطباق؟ كم هو سهل وسريع التحضير. جربوا الوصفة الآن وشاركوا رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا في الاشتراك ليصلكم كل جديد. جبنا الطاسة وحطينا حبة زيت، وكان عندي كذا دبوس كده على جد انا والأولاد، وهنا حطيناها وحرشيت عليها شوية فلفل، حبة فلفل وحبة بهارات وحبة ملح، وهنا نشوحها في الصينية. نفضل نشوحها كده تطلع لحد ما تحمر معانا الطريقة اللي انت شفتها ديت. وهنا حطيت بصلاية هنشوحها بس حاجات بسيطة، وبس يعني تغيير بس مع طبق مكرونة. هنا بنشوحها كويس، بنشوح البصلاية مع الدبابيس. ممكن ما كنت منخزن بسلة فاتبقى شوية كده حطيت عليها بسلة وجزر وبطاطس زمان دي حبة خضار مشكل، حاجة بسيطة يعني. انا مكنتش ناوية بس لقيتهم عندي كده قلت بدل ما يبوظوا رحت حطاهم مع الدبابيس. وهنا كذا طماطمية كده قطعتهم شرايح بسيطة كده جوليين حطيتهم على البتاع. وهنا جرني شطة حامي بس عشان عندي اطفال صغننة بس ميبقاش حامي عليها. يا دوبك شكشكتها بشوية مية صغيرين ومع نفسها على نار هادية. نحطها على نار هادية ونقلبها كل مدى كده عشان تستوي من كل ناحية. هنا بقى نقولها على العين التانية ونخلي دي قدام شوية. هنا بقى كانت واحدة يعني جايلها على اللي انت جربت. هنا جبت بصلية صغيرة وقطعتها كده زي ما انتوا مع اي حد بيقطعها. وهنا حطيت عليها حبة ملح وعشان تدبل معايا بسرعة وحبة فلفل. وهنا اديني بنبص على الدبابيس بنقلبها كل مدى كده من جنب البتاع. المهم حطيت هنا معلقة فلفل صغيرة ونقلبها نشوح البصلين لحد ما تصفر معانا. وهنا حبة توابل بسيط خالص يعني. وهنا اكون مجهزة الطماطم ضربها في الخلاط اهي كده دبلت معانا. وهنا كنت مجهزة الطماطم ضربتها اهي. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. هنا حطينا الطماطم. وانا السباكت بقى كانت السباكت وكان انه كنت سلقت المكرونة وبألف هنا يا رب على قلوبكم. استنوا وصفات اكتر وسهلة وبسيطة على قد الايد ان شاء الله، ونشوفكم في فيديو جديد.